लाशी लेना है। الذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا يقول فتاه تمجدوا الليل كلما ألقي فيها قوم سألهم خزنتها لم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا كذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم وسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم يحييهم مغفرة الله حميد وأسروا قولهم وجهروا به إنه عليم بما يصدرون ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فسألكم كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نذير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو ينزل لكم ينصره الرحمن إن يشاء إلا هو أمن هذا الذي يرزقه الناس برزقا بل لجوا في عقوق فرسول أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي ينشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الأرض غيره تكبرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه فلنسي أنه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن ينجي الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فسبحانكم من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين قل هو الله احد الله صمد لم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الف في ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يقيمون الصلاه ومما رزقناهم والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون أولئك هدى من ربهم وأولئك هم المهتدون ما كان محمد فآمن بذلك ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله من المرسلين بما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sudah bette mare dua mengamia tot kilnya mari angkut bette amber ense
नहीं जावा देता यार मैंने देखा वो अपने चले वाकई برحمتك يا ارحم الراحمين भाई और पीछे हो जगह खाली कर दो भाई, साइड पे हो जाओ, भाई साइड पे हो जाओ, पीछे हो जाओ।